وكيبقى يحطها في اي سيتوياسيون دو باساج. هذا هو الغلط اللي تيطرا. لا سيتوياسيون دو باساج خصني ديما نهضر على شنو قبل اون غولاسيون افيك سميتو. واذا ما قدرتش ندير هادي نهضر بطريقه جينيرال وذكيه. اكزومبل جيتك الشابيتر ديال بريباراتيف دو لا فيت وانت عارف القصه من الاول، قول لي سو باساج سو سيتو après que le narrateur commence par nous raconter son enfance, la description de sa maison, les habitudes de ses habitants. Et puis il nous parle d'un site où il part pour apprendre le courant. وهنا غتدخل معايا لي بريباراتيف دو لا فيت. يعني انت خليتيني انا فاش جيت قريت هاد لا سيتوياسيون دو باساج. شنو دابا حنا فين؟ حنا في بريباراتيف دو لا فيت. واخا التلميذ هذا شنو كتب ابخي لا ديسكريبسيون. اييه كاينه هادي، لان دار هو في الاول لا ديسكريبسيون ديال دار الشوافه و سي نومبروز هابيتون. من بعد هضر لينا على القرايه ديالو، عنده الحق المسيد. ومن بعد هضر لينا على الفقيه اللي هضر لهم على ان عاشوراء قربات وانهم خصهم يبداو يديروا لي بريباراتيف كما قلنا لي ميور سون بلونشي يجيروا الحيوطه ينقيو الارض. واش دابا انا غنحتاج انني نقرا شنو درت قبل؟ الا جيت انا بغيت نقرا داك الشابيتر راه ساهل. علاش؟ شنو اللي وصلني انا لي بريباراتيف دو لا فيت؟ بريباراتيف دو لا فيت شنو وصلني ليها؟ وصلني ليها نعرف انني كنهضر مع واحد الطفل اللي سميتو حمد الصفريوي. هاد حمد الصفريوي هضر لي على دارو وهضر لي على لي زابيتود ديال الناس ديال دارو، وبما انه هو ساكن في ديك الدار هضر لي على راسو. هو راه كيمشي يقرا القران في واحد المسجد، وهذا المسجد كاين فيه واحد الفقيه اللي قال لهم غديروا لي بريباراتيف دو لا فيت. واش هذا الشيء ما كتلاحظوش انه نفس الشيء اللي هضرت عليه؟ ها انت ديسكريبسيون دو لا ميزون لافريك، من بعد دانا المغرب المسجد، من بعد دانا كازابلانكا الفقيه، من بعد دخلنا الحي اللي بغا. واش انا غادي نحتاج نمشي نقلب على شي حاجه اخرى؟ واش في نظركم لو بان مور ولا المدابزه ديال لو بان مور عندها علاقه؟ ما عندهاش علاقه. واش لي كارactéristiques دو سا مير sa façon de passer du rire aux larmes ولا se vanter de ses origines ولا de son ami عيشة ولا زينب اللي ساكنه معاه ولا زينب منين جلات ولا منين لقاوها، واش هادشي في نظركم عنده علاقه بشنو انا كنسولك؟ لا ما عندوش علاقه. اللي عنده علاقه ان الدري وصف لينا دارو، وصف لينا راسو بما انه ساكن في هذيك الدار، وصف لينا انه تيمشي يقرا في المسجد، وفي هذا المسجد كاين واحد الفقيه اللي قال لهم ما بقى والو العاشوراء. فلي بريباراتيف ديال لافيت دونس دابا راه واضحه. الا ما وضحاش غير عاود الفيديو بشويه عليك، فهمتيني بشويه وغادي تفهم ان لا سيتوياسيون دو باساج parler des événements passés en relation avec le chapitre traité. الا ما قدرتيش تضبط لي زيفينمون يعني كما هما، كون ذكي في الجواب ديالك. الا ما ضبطتيش يعني لي زيفينمون حاول تهضر دين فاسون جلوبال، ولكن في نفس الوقت واخا فاسون جلوبال عافاك كون ذكي. شوف هذا ما عندي لاش نقول لهم مثلا دبزت ماما مع سميتو، ولا زينب خدات ليه شي حاجه، ولا لوشا ديال زينب سرق ليه شي حاجه من لابغوطا ميرفي، ولا نهضر كاع على لابغوطا ميرفي. لان هنا جو سوي رياليست كنهضر على البريباراتيف دو لا فيت، ما خصنيش كاع نهضر على لابغوطا ميرفي ولا